اللي كتعجبني كشكل وكزين كتعجبني حنان الخضر، و كزين عاوتاني كاينه يسرى سعوف، كزين واللي نبغي نتزوج بها كون كاع ما كانت متزوجة بلقيس فتحي. تابعونا في مواقع التواصل الاجتماعي وما تنساوش ديروا abonner في la chaîne YouTube.